تفتو حول البيت سبع ملابي قد تفتو حول البيت سبع ملابي راجيا من رب البيت يغفر لي ذنبي راجيا من رب البيت يغفر لي ذنبي محبوبي بالوصال أنعم علي محبوبي بالوصال أنعم علي وجد منا والله ما حملت أنثى ولا وضعتك مثل محمد والله ما حملت أنثى ولا أحمد من قاص ولداني مهذب شرف الله الوجود به وخصه بدلالات وبرهان هداية الله في الدنيا وخيرته من خلقه فهو هادي كل حيران يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله يا أملي يا موئلي يا ملاذي حين تلقاني هب لي بجاهك ما قدمت من زمل جودا ورجح بفضل منك ميزاني واسمع دعائي واكشف ما يساورني من الخطوب ونفس كل أحزاني وبعد صلى عليك الله معتنقا ريح الصبا عذبات الأثل والباني وجاد أرضا حوثك الغيث منسجما يا منتهى صفتي حسن وإحسان مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك فجوهر الحسن فيه غير منقسم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر فيه إمام مولاي صل وسلم دائما الله على حبيبك خير الخلق كلهم كأنه وهو فرد من جلالته
واسمه قسم من أعظم القسم. يا رب جمعا طلبنا منك مغفرة فلا تخيب رجانا يا واسع الكرم واغفر لمرشدنا وارحم مؤلفنا بجاه من مدحه في النون والقلم.